احب اقدم لكم عصير بنكهة الطرشي. تفضل تفضل عزيزي المشاهد، عصير بالطرشي. اذا تشوفون هاي الطرشيه، شو طرشيه مرسومه، عصير بطعم المخلل. ما اعرف شلون اشرح، ما هل هو خل، ما ادري. لا وانت لك غازي، باع غازي بغاز، يعني طرشي بغاز، ما اعرف يعني خل غازي. شوف okay شباب، جبت هاي الفتاحه او المطقاقه. كم بيت عراقي عنده من هاي؟ وشرط تكون مكسورة ومعلقيه على الثلاجة. هاي شكل البطل واقعه بالقاع ومكسوره وطالع المي بداخلها. كم واحد عنده منها؟ اكتبوا لي بالتعليقات. عموما تعالوا خلينا نفتح صوده بطعم الخل، صوده مال طرشي. ريحه طرشي، ريحة خيار. ما في اصير تحجون تشاقون، هسه المعدة راح تنقلب. بسم الله. شنو هذا؟ حلو، شو هذا حلو هذا؟ ليش انا عبالي حموضة. شنو هذا؟ انا كنت متوقعه خل حامض بس بي غاز، طلع حلو. بس شنو هالمشروب الغريب؟ تغسل حلقي بزاهي. خلينا نعوف المشروبات شوية هسه مؤقتا لان عندي بعد كمية. خلونا نرجع ناكل، بس ايش ناكل؟ تفضل. شنو هذا يا عزيزي المشاهد؟ تحس حجار صح؟ رمل او حجار هيك مكسر صح لو لا؟ احب اقدم لك عزيزي المشاهد موطة او ايس كريم بس مجفف، يعني ايس كريم يابس ميبسيه مجففيه، ما اعرف ليش، ما ادري. هذا يمكن مسويه حتى الزعطوط من يبكي على موطه ينطوه هاي على مود ما تلتهب بلاعيمه، ما اعرف يعني شنو الغاية، ما ادري. بس موطه او ايس كريم ميبسيها وصايره هنا. اكل موطه يابسة. العب العب شباب، ريحه موطه. هاي شلون؟ تعال اشتم اشتم، شنو؟ تعال شوف. تخيلوا هاي موطه يابسة، تعالوا نجرب. هو وزنها خفيف. شنو هاي؟ ما ادري، الشكل طابوقه بس الوزن فلين. نقول بسم الله. ها؟ What؟ هاي شنو هاي؟ بسم الله. What؟ موطه حرفيا. شوفوا هي اول ما تخليها بحلقك مثل البسكت، بعدين تموع تصير سائله، الطعم ايس كريم بالضبط، بس تحسه ايس كريم حار. ما اعرف شلون اشرح لك، بس لذيذ رهيب. احنا وين قاعد نوصل؟ عطها عطها شوي ماما عطها. تعالوا تعالوا اشوفكم شغله غريبة ثانية. شنو شنو اللي قامت توجعني؟ انت صدقت روحك موطه؟ شو السالفة؟ شايفين هذا الصبغ البخاخ؟ هذا شباب اذا تلاحظون بيه خرز ببطنه، من هيك ترجه يطلع هيك صوت مثل الخرز. فاليوم جايب لكم صبغ ينأكل، ومو بس ينأكل، لا اسمع، بيه خرز، نفس الفكرة هيك، نفس الصوت، تحس نفسك شايل صبغ. تفضل تعالوا خلينا نفتحه. هاتي حركة السن، ما ترهم الا حركة السن، لو حتى طريقة الفتح مالته كانها طريقة الفتح مال الصبغ. تحس نفسك مشتري منه بالانشائية، ولا تحس فد شي نكل. العب بخاخ. تعالوا قبل لا نجرب نريد نصبغ. هذا هيجي ما بي صبغ. طعم ما ادري شنو، عنب ما ادري توت. ايش فيك صدقت؟ هو حرامات لو مسوي هيجي بش مثل الصبغ كان صار رهيب، بس ما اعتقد يصير. خطية الزعاطيط اللي يشوفوني. بابا اكيد هذا الصبغ بابا. ايش كم واحد بيكم ماكل شيبس ليز؟ هواية مو؟ زين تعال عزيزي المشاهد تفضل. شايف هذا الشيبس؟ شيبس ليز بطعم البرتقال اعتقد، مثل ما قاعد تشوفون، لو اللالنجي لو السندي ما اعرف، تعالوا شوفوا. وهم صيني ما ادري كوري ما اعرف. يراد لنا حلقة مخصوصة بس بالمنتجات الصينية، شنو رايكم؟ اصغر شيبس ليز بالعالم، شوفوا ايش قدوته.